أصدقائي المشاهدين متتبعي بين سبورتس، أهلا وسهلا ومرحبا بكم هنا من الملعب الأولمبي في كييف. صح فطوركم، صح شربتكم، رمضان كريم في هذه الأمسية الرمضانية الفضيلة. نلتقيكم من خلال دوري أبطال أوروبا في لقاء القمة، لقاء الفاينل المرتقب المنتظر هنا من استاد الأولمبيك في كييف في حضور 70,000 متفرج. استاد القديم من 1923 تصرف عليه 430 مليون يورو استعدادا ليورو 2012 الاولمبيسكي. تاريخيا اخذ برشا اسماء، بدايه من عام 23 تحت اسم الزعيم البولشيفي تروتسكي، سمى على اسم نيكيتا خروتشوف. ممكن الصغار ما يعرفوش الرئيس السوفيتي خروتشوف هو اللي استعمل حذاءه فوق منبر الامم المتحده لايقاف العدوان الثلاثي وقت على مصر في 56. من تاريخ الماضي الى انطلاقه الحاضر، جمهور ليفربول يسجل الهدف الاول بحضور المكتلف. يمشي صلاح، يدخل صلاح، حط كرة خطيرة، فرصة ولو كرة صعبة على المرنجي. أي نهاية في البدايات والعبرة بالخواتيم. ترجع الكرة مودريتش، يضرب كارفاخال، يوزع كرة خطيرة، فرصة والحارس كاريوس وزرع أليجري. نعرف اللي كلوب خسر فينا 2013، يحب يربح 18. كوت التريو 29 هدف، يمشي خطيرة فينالدوم، والكرة من اسباني بطل اوروبا 12 مرة، 6 مرات قائد الفريق يحمل القميص رقم 4 في اول بطولة عام 56 كان ميغيل. هدف مالديني سيبقى ريكورد. تمشي كرة صلاح والدفاع قلت اوروبا المنتخبات. هنا كرة خطيرة تمشي صعبة، فرصة ليفربول على صلاح، يمشي صلاح حتى الكرة واحدة اثنين، كرة خطيرة والحارس يتصدى كيلور نافاس. 6 دقائق من نار يا ليفربول. الكاس السادسة طريقها كييف، مكسبها في كييف وبواب كييف. تمشي كرة على الاطراف، يلعب الكرة خطيرة روبرتسون والراسية اوت، ضربة مرمى للريال. ترجع الكرة للريال عن طريق مارسيلو، واحدة مارسيلو اوت، ضربة مرمى للوريس كاريكس. هيو روح، هيو جرينتا، هيو رغبة يا ليفر، والكروس مليون عشاق الليفر. يمشي صلاح يدور، خطيرة من ساديو، يضرب كرة سوبر على اليونايتد، ولا كرة عكسية، كرة جول، شوف فيها جول، مش ممكن على كرة درادول. كريستيانو رونالدو سادس فاينل في تاريخه. تريدي كرة للريال وركنية لفريق ليفربول، ارتباك في فريق مدريد وكارفاخال. على فكرة الريال ليفربول الصالح المصري في أول مواسمه 44 هدف مع ليفربول، على بعد 3 أهداف فقط من الركور التاريخي للحمراء واللي يمتلكه الويلسي ينرش 47 هدف. نفس الطريقة، نفس الأخطاء، يمشي صلاح حط الكرة سد، كرة صعبة، كرة جول وهدف يضيع. أرنولد يدخل التاريخ، حط له يا روعتك، روعة من أرنولد، أروع من العملاق كيلور نافاس. كيلور يخلص الريال. على فكرة ثم ملاحظة رقمية مهمة جدا نبني عليها استنتاج، هو أنه عدد الأهداف توزعت بين الفريقين على مدى الشوطين. ليفربول سجل 22 هدف في الشوط الأول مقابل 18 في الشوط الثاني، عكس الريال. تيرانجا يمشي السنغالي، غزالة مسيبة في غابات كييف وجاب ركنية، نعم كورنر، ركنية لليفربول، ركنية كابيتال 2005 لهيتشكوك، 2005 التاريخ في ماتش الريمونتادا اللي مستحيل تتعاود، مستحيل تشوفها عين. تغيير اضطراري، لا كان على البال لو كان على الخاطر تتغير. يمشي كريم، كرة الجول خطيرة، مودريتش يلعب كرة عرضية، تحت الكرة مارسيلو، يلعب الكرة رونالدو، كريم بنزيما ورجعت من الدفاع لفريق الريال عن طريق مودريتش. يمشي مودريتش حط الكرة ركنية لمودريتش والبوسيشن. ترجع كرة خطيرة، الهربة ويخرج كيلور نافاس ومش تسجل. ويمشي مارسيلو خطيرة برشا. أرنولد عطاها من الفاينل النهائي لم يحسم بعد، واوفسايد. تسلل على كريستيانو. ناتشو يسكو يوزع كرة خطيرة وكرة وهدف، الهدف الأول الريال. اوفسايد تسلل على بنزيما،
ألم أقل لكم أنه كريم بنزيما محظوظ من ليفربول، سجل فيهم 3 أهداف من 4. يا غدار غدارة غدارة غدارة، هذه الفانيلا البيضاء. غشي بالكرة، يرجع مارسيلو يعمل البوان، تتعدى الكرة رونالد، برافو رونالد. ثواني حذاري من آخر الثواني، حذاري من آخر الثواني، كرة جول، كرة في الشبكة الصغيرة. هذا هو الريال، هذا هو ناتشو. ناتشو يقول إذا هبت رياحك اغتنمها. تمشي كرة بنزيما، بنزيما حطها يا ولد، يا ولد يا كريم، يا كريم في شهر كريم حط الكرة بنزيما. ثاني المرنج الريال اس المدريد يا سادة. 2018 يلعبوا للدوبليتا، حقوا الباسكيت، مازال عندهم كسروا كاس الابطال في النهائي عام 64، ربحوا السله وخسروا. ما فماش لا السله ولا كان فما لوريس كاريوس. اش تعمل يا كاريوس؟ جول 1-0 للريال، 1-0 لمدريد. مش ممكن يا سحار يا بنزيما، يا غدار يا بنزيما، يا سفاح يا بنزيما. خلاص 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 اتحلت الشبكة. الألماني هداها، الألماني اعطاها، الألماني قرر نيابة عن زملائه انه الكاس يردم. مدريد يفتح بوابة التسجيل. شوف هذا اللعب على دفاع الخط سيكلفهم الكثير. 1-0، كل الطرق تؤدي الى اللقب. التمون ما اقول هي مسرحية موليير. التعادل، جول 1-1 ليفربول. الحمرة ديما برجالها. 1-1. ساديو ماني، ساديو ينقذ، ساديو يقتنص، ساديو يعود. من عاد في الريمونتادا التاريخية هناك في أرض الأتراك في استاد اتاتورك، قادر على العودة في كييف. وبين كييف واسطنبول 1.5 ساعة بالطيران. طار طير طار طير. يمشي مارسيلو يوزع كورة، عودة له جول، عودة له جول يا جارث يا بيل. اتجه بحط الثاني، هيستوريكو فينومينال. جولاتو كي جول ديل ريال، بالايطالية ريتي، بالفرنسية بوت، بالالمانية دور، بالانجليزية جول. يتعلم يتدرس، هدف يضرب، هدف يتصدى له. جارث بيل، ايش بيني وبينك، ايش بين. هذا العام هو ديربي السوبر والروعة. والهدف الثالث لوريس كاريوس قتل ليفربول. ورسميا السوبر فيه ديربي بين الريال واتلتيكو الجار والريال في نهائي الرويال في السوبر الاوروبي. يورجن كلوب المنحوس، اصابة صلاح وكاريوس يقضي ويبكي الملايين.